السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما انتم شايفين كده اهو الترعة المبطنة، وادي هنا الماتور. احنا على راس 13 فدان. هكمل مع حضراتكم بس بوريكم الترعة المبطنة. وادي الجماعة معانا هم عمال يتفرجوا. تمام. دي يا جماعة الارض اللي احنا اتكلمنا عليها تو، اللي هي على بتدخل لها مية من الترعة المبطنة بتاعت ابو طفيلة. وادي اول 13 فدان اهي. طبعا محول كهرباء خاص بالمزرعه. المزرعه 13 فدان زرع خضار، بسم الله ما شاء الله، طماطم حي تبارك الرحمن، وبيض الجام بسم الله ما شاء الله. طبعا المزرعه برضو على راسها هناك 3 مزارع، 3 مزارع فراخ. تمام، خاصين برضو بال 13 فدان. وزي ما انتم شايفين بسم الله ما شاء الله الطماطم حي تبارك الرحمن، والفلفل والزراعه هنا بسم الله ما شاء الله، والبتلجان حاجه تبارك الرحمن يعني. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم زد وبارك. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. وهكمل مع حضراتكم هناك ان شاء الله من مزارع الفراخ يا جماعه. طبعا يا جماعه اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. زي ما انتم شايفين كده في بيت هنا، تمام، برضو خاص بالمزرعه اللي هو ورا المحول ده. تمام. يا عم الحاج ابراهيم بالله، ده العمر ده دلوقتي الارض اللي 13 فدان بالنسبه للورقه بتاعها. تمام. تمام. ايه ورقها زي ما انت قلت تو الساعه؟ ورقها جمعيه وتوكيل. جمعيه وتوكيل. هي تعتبر ذو حيازه وبياخد كيماوي وخلاص على درجه الملك، يعني خلاص ممكن يملكها في اقرب الوقت. طب على بركه الله. طب والسعر النهائي عشان الناس بتتفرج؟ السعر 500. 500 زائد ان عليها 3 معالف لوحديهم. لا مش 3 معالف، هنوريك دلوقتي 3 عنابر فراخ. 3 عنابر بس. العنابر ب 500,000 لرواحد، اللي هم الثلاثه. تمام، خارج سعر الارض. خارج سعر الارض بس. تمام. هي تابعه الارض. هنكمل هناك. ماشي يا جماعه. بدي هنا بدفع هنا، والخط اللي هناك بدفع هنا برضه، خطين جنب بعض. دول خطين يعني. بس زي في خط الناحيه ده. انا عايز اعرف الناس خط الارض دي مخصوص يا حاج خطوط. بس غير الخط دي يعني ما بيعديش. لا قبل ما هنستفسر برضه من الراجل بص، كل حاجه تلاقيها قدامك. يعني الخط بتاع الماسور هناك جاي سد خالص كله. ايوه ما فيهوش فتحه لاي حاجه. ما فيش فتحات ورا خالص، جاي على الارض دي بس. طبعا يا جماعه دول برضو بيتين على البيت اللي هناك، زائد الايه المزرعه بتاعت الفراخ. تمام. هذا احنا هنروح عليها. طبعا اللهم صل على سيدنا محمد. زي ما انتم شايفين بصل وكرنب وبسم الله ما شاء الله وفول وجزر، ده جنب البيوت. وطبعا المعالف ده احنا داخلين عليها، خليكم معايا كده. طبعا اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبعا احنا هنصور تصوير خارجي للمزرعه علشان يا جماعه الناس منزله فراخ جوا. وطبعا زي ما انتم فاهمين ايه، ربنا يطرح البركه ويحمي المال لاصحابه. وكان معاكم اخوكم علي مقبول لتوريد زراعه النخيل وفي رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.